دابا بالنسبه لابارتي براتيك كيفما كتشوفوا غادي نديرو سيغ ان ماتيريال ريال. الماتيريال ريال ديالنا غادي نديروه اول حاجه لا كونفيغوراسيون في هاد تي بي لانك هذا ها هو يلاه شاريه انا ركبته وغادي نمشي نوريكم التركيبه ديالو كيفاش دايره. هذا هو الغوتور الاول اللي غنكونفيغوريوه وغنشوفوا الكونفيغوراسيون ديالو، ومن بعد غادي ندوزو ثاني ونخدموا عفوا غنخدموا ثاني على هذا الروتور هذا ديال اتصالات المغرب اللي كتعرفوه كاملين. يعني الاول اللي غيكون عندنا وهو اتصالات المغرب، من بعد ندوزو لهاد تي بي لانك هذا وغنشوفوا كي داير، وعاد غادي نشوفوا ثاني الكونفيغوراسيون في باكيت تريسر. نتلاقاو تما. فوالا من بعد ما شديت الغوتور ديالي حطيته في بونجيتو في الضو حطيته. بالنسبه للتي بي لان كندخل لهاد لو لين هذا وكنجي ندير اليوزر نيم والباسورد. هاد اليوزر نيم والباسورد باغ ديفو كيكون ادمين وكنطلوغ. نعاود ندخل فوالا ها هو غيتكونيكتا كيعطيني هاد الانترفاس. انا نقول ليه اونجستري لو مود دو باس بغيت نخبيه. مني كتدخل اول حاجه كيعطينا هو اصلا ديجا هاد كويك ستارت. اون فوا كندير رانويزر كيعطيني سويفون داكشي ما بغيتوش. غنجي ندير ادفانسد سيت اب ونجي نختار كلوز فيرا نو ماشي هنا انترفاس سيت اب ونجي نختار الوايرلس. هنا نشوف واش عندنا شي حاجه غادي نشرحوها. نو نجي هنا نيشان الوايرلس كنلقى بزاف د الحوايج. نبداو من الفوق. واش ناكتيفي لاكسيبون يعني واش نخدم هاد الروتور ديالي كومون ناكسي بوين داكسي. وي لحقاش هذا عباره عن موديم فيه روتور وفيه موديم وفيه بوين داكسي. شانل نخلي اوتو الشانل اللي هضرنا عليهم. هادشي وايرلس مود هاي 811 غيخدم البي والجي والان يعني ميكسد يخدمهم كاملين. شانل باندويت اوتو نخليوها اوتو. الاس اس اي دي اندكس واحد لحقاش يكون عندنا اس اس اي دي واحد. برودكاست الاس اس اي دي بمعنى ان داك لو نون د الغوتور ديالي يكون عند كلشي. السميه ديالو هنا فين كنبدل السميه ديال الغوتور ديالي. انا هنا مسميه دوك سوس السميه ديال الغوتور ديالي اللي هي اس اس اي دي. وهنا لي تيب دونكريبتاج واش ويب ولا ويب بي ا ولا ويب بي ا 2. هنا اختاريت شنو ويب بي ا 2. لونكريبسيون الاي او اس يعني الالغوريثم دو كريبتاج اللي غنستعمل هو الاي او اس. هنا في هاد بريشيرد كي هو لو مود باس دو كونيكسيون يعني الا بغيت ندير واحد لا كونيكسيون. فوالا وهنا الماك ادريس يعني لونكريبسيون. نخليو هاد وي دي اس مود ونجيو لهنا وايرلس ماك ادريس يعني انا شكون هما الناس اللي نخليهم يدخلوا وشكون هما الناس اللي ما نخليهمش يدخلوا. صافي وتنجي ندير هنا سيف. اون فوا كان اونغيستري لا كونفيغوراسيون تنجي تلقى كو الروتور ديالي ها هو الكونيكسيون مطلوقه وكونيكتي. دابا ديكونيكطاو من هاد الروتور هذا ونتكونيكطاو في الاخر اللي قلنا ديال الاتصالات. تا نشوفوا الكونفيغوراسيون ديالو تري فاسيل حتى هي. ها هو تكونيكطا فوالا 192 خاصو يدخل لاباج ديال المينرا. هاد البان هذا اللي عطينا هنا لحقاش انا ما دايرش الكابلا دي اس ال فيه لحقاش حطو غير هنا حدايا ما حطوش قريب من الكابلا دي اس ال. داكشي علاش غيعطينا هاد البان هادي هنايا. هو عطاني لاباج غنجي ندير هنا مينرا ونعاود تاني نكتب هنا مينرا مره اخرى. ندير لا غي كوبي كولي لحقاش هاد الميكرو في يد
خصني ضروري اوكي. ها هو غيعطيني لاكسي للغوتور ديالي. هاد لو مود باس يمكن ليه يتبدل. هنا عطاني الانترنت ما كاينش. علاش؟ لحقاش انا ما ديرش الاخر، ما ديرش الكابلا ديال السالي. نجي ندير هنا تكنيكولور جيتواي وكنجي ندير كونترولي لا كونيكتيفيتي سيرفيس ريزو. الا كانت لا بروميير فوا هو اوتوماتيك كيعطيها لك. هنا نجي نغروندي ندير هنا سويفون بي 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 روتي لو بروتوكول بوين تو بوين بروتوكول سويفون. هنا في سي ال في بي اي معدنا نديرو بها. هنا بي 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 سور ايثرنت كابل ندير عندنا هنا لا تكنولوجي ايثرنت ماشي اتير. سويفون هنا واحد لو نون دوتيليزاتور اللي كتشريه من عند الفورنيسور داكسي انترنت هو اللي تدير هنايا. هنا الويلان واش اكتيفي ولا ماشي ديزاكتيفي. هنا لو نون ديال لو نون ديال الروتور ديالك هنا تسنى بشي حاجه. وهنا البي اس اس اي يعني لادريس ماك ديال الروتور ديالك. الكانال سون فيل كنخليوها اوتوماتيك. وهنا لا كونيكسيون لا تكنولوجي هي كاينه ان و جي و بي. سويفون هنايا نون اس اس اي دي لونكريبسيون باش غتكون تيب دوتيفيكاسيون بي اس كا. يمكن نختاروا اي حاجه واحده اخرى. و جروب كي تايم هذه ماشي مشكله. وهنا لو مود باس. هنا لو مود باس ديال هاد الويفي ديالك هذا شنو هو لو مود باس ديالو. كنديرو سويفون. هنا كندخلو هاد ادمين هذه مره واحده اخرى. هي لا كونفيغوراسيون فاسيل غرافيك طن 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 سويفون صافي. ومهم ادمين اون فوا غندير سويفون كونفيرمي غنتسنى حيت غادي مره وهكا تخدم بيا لا كونيكسيون ديالي. ندوزو دابا لاخر حاجه هي لا كونفيغوراسيون في الباكيت تراسر. في الباكيت تراسر عندي واحد الروتور جوج ديال لي بيسي غندوز لا كونيكتيفيتي ما بيناتهم. غنحل الروتور ديالي ها هي التوجيه ديالو ندير بحال هكا ان روتور سيسكو قوي. ها هو هذه هي الواجهه ديال داير تقريبا بحال الشكل ديال التي بي ناك. كنجي كنختار وايرلس. هاد الوايرلس كنخليها ميكسد. لو نون غنسميها مثلا السميه ديالي السميه ديال الريزو ديالي هو اس اس اي دي. هنا راديو بان نخليها اوتو والوايد كانال حتى هي نخليها اوتو. وهنا الكانال اللي غادي نستعملو غنخليها حتى هي اوتو. نخلي هاد الاولى واحد 2.41 و اس اس اي دي برودكاست يعني ان هذاك لو نود داكسي ديالي يكون معروف. نهبط لتحت وندير سيف سيتينغ. الا ما درتهاش ما ندوش ليه حتى شي حاجه. وايرلس سيكيوريتي هنا خصني اكتيفيها وغندير ويب بي ا 2 بيرسونيل ماشي انتربريز. اذا الانتربريز غادي خصني ان سيرفور دوتونتيكاسيون نو بيرسونيل. غنخلي لونكريبسيون ا اس وندير لو مود باس 1 جوسكا 9. فوالا سيف سيتينغ. باش بقى لي حاجه اخرى وايرلس مارك. الا بغيت ندير الفلتراج ما عندي ما ندير بها. ممكن شي حويجات افونسي تما ما عندي ما ندير بها. كنمشي للابطوب ديالي تنطفيه تنانيولي الكارت انترنت وكندير كارت ويفي تنعاود نشعلو. لوطر كوتي نطفيه نحيد ندير نعاود نشعل. ضروري ندير واحد الكارت ويفي. نرجع لهنا ديسكتوب بيسي وايرلس. نجي لهاد الكونيكت هادي ريفريش. خاصو يعطيني هنا السميه ديال الروتور ديالي ريفريش. باقي معطاش. غنطفيه نعاود نشعلو. كتعطي هاد المشاكل بحال هكا بعض المرات لحقاش غير سيميلاتور ماشي حتى ايميلاتور. كونيكت نمشي نشوف لوطر كوتي واش عاطيه. باقا حتى هي ما عطيتش يعني سيكيوريتي وايرلس سيف سيتينغ ولا سيكيوريتي حتى هي كاينه. انا خصني نتسنى واحد شويه. ها هو طلعت ان كونيكتي.
باش يقول لي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كونيكت. نجي نشوف ها هو عطاني انه كونيكت. غنجي لهنا الكوموند ندير اف ولا اي بي عفوا اي بي كونفيغ، نشوف عطاني لادريس 100. نمشي لوطخ كوتي نكونيكتي. هذا تا هو خصو هنا طلع ليا الغيزو. دابا خصنا نعاود نشعلو واخا نصبرو بما عطانا. فوالا كونيكتيو. فوالا ها هما كونيكتين. ندوز واحد البينغ من هنا لمن 192 100 ريبلاي، يعني الكونفيغوراسيون اي بيان تيرميني. دونك هنا نكونو سالينا الفورماسيون ديالنا. نتلاقاو في حاجه واحده اخرى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.